السلام عليكم. أسعدتم أوقاتا أصدقائي الأعزاء. سنتكلم اليوم عن البروتينات ونغطي بعض أفكارها، علما بأننا سنغطي أفكارا أخرى في حلقات ثانية. اليوم سنتكلم عن تعريف البروتينات وبنيتها الكيميائية، علما بأنه لدينا أفكار أخرى حول هذه البروتينات كتخربها ووظائفها وكميتها المطلوبة يوميا ومصادرها، وأيضا الحميات التي من الممكن أن يتم الاعتماد على البروتينات فيها. جميع الأفكار هذه نغطيها بإذن الله في حلقات أخرى. نبدأ بالتعريف العام للبروتينات. البروتينات هي مغذيات كبرى، وقد تحدثنا في فيديو سابق عن الفرق ما بين المغذيات الكبرى والمغذيات الصغرى في جسم الإنسان. وهي هذه البروتينات عبارة عن مواد مكونة من عدة أحجار بناء أساسية لها، وهي الحموض الأمينية المختلفة والمترابطة مع بعضها البعض بروابط ببتيدية. عندما نقول البروتين، يجب علينا أن نعرف أن هذا البروتين هو عبارة عن مجموعة من الحموض الأمينية، يعني حمض أميني عندما يرتبط مع حمض أميني آخر وهكذا إلى آخره، يعني ستكون المحصلة البروتين. هذا من وجهة النظر العامة. الآن قبل أن نكمل، ما هو الحمض الأميني؟ نسمع الكثير يقولون الحموض الأمينية. يجب علينا أن نعلم ما هي هذه الحموض الأمينية. الحمض الأميني هو بكل بساطة، وحتى لمن هم ليسوا من أصحاب الاختصاص، علينا جميعا أن يكون لدينا ثقافة واطلاع على البنية الكيميائية للحمض الأميني. الحمض الأميني هو عبارة عن ذرة كربون. هذه الذرة التي هي ذرة كربون مترابطة بأربعة روابط. الرابطة الأولى لها هي مجموعة كربوكسيلية عبارة عن جذر كربوكسيلي COOH، ويوجد أيضا مجموعة أمينية مرتبطة أيضا مع هذه الذرة، كما أنه يوجد ذرة هيدروجين مترابطة معها. واليد الرابعة لهذه الذرة، ذرة الكربون، هي عبارة عن ما ندعوه نحن نرمز له بR، وهو جذر يختلف. باختلاف هذا الجذر ينتج لدينا حمض أميني. هذه هي الصيغة العامة للحمض الأميني. عندما نغير هذا الR يتغير الحمض الأميني الذي لدينا. الآن هذه المجموعة الكربوكسيلية هي عبارة عن مجموعة كربونيل مترابطة مع OH. نحن نكتبها بهذا الشكل، أو بإمكاننا أن نكتبها بهذا الشكل. إذا قلنا أن البروتين هو عبارة عن أحماض أمينية مترابطة مع بعضها البعض. هذا حمض أميني. كيف يرتبط هذا الحمض الأميني مع حمض أميني آخر، والآخر يرتبط مع حمض أميني ثالث إلى آخره، مشكلة هذه الحموض الأمينية البروتينات؟ بكل بساطة هم يرتبطون عن طريق ما ندعوه بالرابطة الببتيدية. والرابطة الببتيدية هي عبارة عن رابطة تنشأ ما بين عدة حموض أمينية. سنأخذ هنا مثال أن لدينا حمض أميني كما قلنا قبل قليل، أنه من أحد الأطراف يكون لدينا مجموعة كربوكسيلية، وهنا الهيدروجين وهنا الآر، والطرف الآخر يكون مرتبطا بمجموعة أمينية. هنا لدينا H و H أخرى. الآن لدينا حمض أميني آخر قريب منه، هذه COOH كما يلي، وهنا ال H وهنا ال R، وهنا لدينا ال NH2. الآن تذهب ذرة هيدروجين من الحمض الأميني الأول لترتبط مع هيدروكسيل الذي هو عبارة عن OH من الحمض الأميني الثاني، فتشكل لدينا ما ندعوه ذرتي H وذرة أكسجين، هنا ما ندعوه بال H2O الذي هو جزيء الماء. الآن بعد أن تذهب جزيئة الماء يحدث هنالك ارتباط ما بين الحمضين الأمينيين برابطة بهذا الشكل، وبذلك تكون هذه هي الرابطة الببتيدية التي تربط ما بين الحموض الأمينية المختلفة مع بعضها البعض. هذا الترابط يؤدي إلى إنتاج البروتين. تكلمنا كيميائيا الآن عن التركيب
الكيميائي لهذه البروتينات. الآن أتكلم لكم عن البيولوجيا الخاصة بالبروتينات. البروتينات يمكن أن يتم تصنيعها في جسيمات الريبية ضمن الخلايا. في كل خلية لدينا ما ندعوه بالجسيمات الريبية. في هذه الجسيمات يتم تصنيع البروتينات، ولاحقا يمكن أن يتم التعديل على بعضها بواسطة الأنظيمات الهيولية المتواجدة، والتي نقصد بها هنا الهيولة أو السيتوبلازما التي تحتوي على أنظيمات. هذه الأنظيمات بإمكانها أن تقوم بتعديل البروتينات. سننتقل الآن إلى التكلم عن البنى الكيميائية للبروتينات، وعلينا أن نعلم بداية بأن أهم ما يؤثر على وظيفة البروتين هو شكله وبنيته. ولفهم كيفية حصول البروتين على شكله وتوضعه النهائي فلا بد لنا من أن نفهم المستويات الأربع لبنى البروتين، وهي البنية الأولية، الثانوية، الثالثية والرابعية. إذن البروتين هو عبارة عن 4 بنى أساسية كما هو مكتوب لدينا هنا. نبدأ الآن بالبنية الأولية. البنية الأولية نقول هي المستوى الأبسط من مستويات البنى البروتينية، وذلك لأنها ببساطة عبارة عن تسلسل للحموض الأمينية ضمن سلسلة عديد الببتيد. إذن الترابط الذي تكلمنا عليه قبل قليل، عندما يرتبط كل حمض أميني مع نظيره يشكلون هذه الحموض الأمينية. سأمثله لكم هنا بما يلي. هذا حمض أميني ارتبط مع حمض أميني آخر، هذه هنا إذن الرابطة الببتيدية، أيضا ارتبط مع حمض أميني ثالث، والحمض الأميني الثالث أيضا ارتبط مع آخر، وهكذا. إذن هذه هي ما ندعوها بسلسلة عديد الببتيد، وهي البنية الأولية للبروتينات. على سبيل المثال يمتلك هرمون الأنسولين الذي نحن نعلم ما هي أهميته في جسم الإنسان. يمتلك هذا الهرمون سلسلتي عديدتي الببتيد، كل واحدة منهما لديها تشكيلتها الخاصة من الحموض الأمينية والمرتبة ضمن ترتيب معين. هذا التسلسل لتلك الحموض الأمينية ضمن البروتين يتحدد عن طريق توجيهات DNA للمورثة التي ترمز البروتين أو تقوم بترميز جزء منه. التغير في تسلسل DNA ضمن الجين من الممكن أن يؤدي بالنتيجة إلى التغير في تسلسلية وترتيب الحموض الأمينية المشكلة للبروتين والمرتبطة ببعضها البعض، وحتى بتغيير حمض أميني واحد فذلك سيؤدي إلى تغيير شكل ونوع ووظيفة البروتين. الآن سنتكلم عن البنية الثانوية. البنية الثانوية هي المستوى الثاني من مستويات البنى البروتينية، وتشير إلى بنى تحتوي طيات موضعية والتي تتشكل ضمن عديد الببتيد تبعا للتفاعلات التي تحدث ما بين ذرات الجزء الأساسي والعمود الفقري للبروتين. أشيع أنواع البنى الثانوية للبروتين هي الشكل الحلزوني والصفائح الملتوية، وكلا تلك الأشكال تثبت بنيتها عن طريق الروابط الهيدروجينية المتشكلة ما بين ذرة الأكسجين من المجموعة الكربونيلية من أحد الحموض الأمينية وذرة الهيدروجين من المجموعة الأمينية للحمض الأميني الآخر. وإن الشكل الحلزوني ينجم عن نمط تشكيل الروابط الذي يجعل سلسلة عديد الببتيد تأخذ شكلا حلزونيا يشبه الشريط اللولبي كما يلي. أما في الشكل الصفيحي الملتوي فيصطف 2 أو أكثر من أقسام سلسلة عديد الببتيد بجانب بعضهما البعض، مما يؤدي إلى تشكيل بنية صفيحية تساهم الروابط الهيدروجينية في تثبيتها. إذن يكون أيضا الشكل الصفيحي هو عبارة عن هذا الشكل. إذن هذه السلاسل التي هي عديدة الببتيد بكل بساطة البنية الثانوية هي عبارة أن هذه السلاسل عديدة الببتيد عندما تلتف بهذا الشكل فنسميها نسميه الشكل الحلزوني، وعندما تلتف بهذا الشكل فهي تشبه هنا الصفائح. الآن بالنسبة للبنية الثالثية بكل بساطة هي عبارة عن بنية ثلاثية الأبعاد لسلسلة عديد الببتيد، وهي تنجم عن تفاعلات ما بين المجموعات الجانبية للحموض الأمينية التي هي الآر والتي تكلمنا عليها قبل قليل. طبعا وهنا يجب التركيز على فكرة هامة جدا، أن تفاعلات هذه المجموعة تسهم في تشكيل البنية الثالثية للبروتين، متضمنة الروابط الهيدروجينية والروابط الشاردية الأيونية وتفاعلات ثنائيات الأقطاب وقوى تشتت لندن وسلسلة كاملة من الروابط غير التساهمية. وأخيرا نتكلم عن البنية الرابعية، لكن علينا أن نعرف أولا أن العديد من البروتينات تتركب من سلسلة عديد ببتيد مفردة ولها فقط 3 مستويات من البنى التي تتكلمنا الآن عليها، ومع ذلك تتركب بعض البروتينات من سلاسل متعددة من عديدات الببتيد والتي نسميها هنا واحدات. إذن بكل بساطة البنية الثالثية
كما قلنا قبل قليل هي ارتباط ما بين هذه البنى الثانوية، هذا ندعوه واحدة. ارتباط هذا الواحدة الذي هو عبارة عن بنية ثالثية مرتبطة، يعني بنية ثانوية مرتبطة مع بنية ثانوية تشكل بنية ثالثية. ارتباط البنية الثالثية مع بنية ثالثية أخرى هي البنية الرابعية بكل بساطة، وأمثلتها الخضاب الدموي أو الهيموغلوبين الذي يحمل أكسجين في الدم، ولدينا أيضا أنظيم يدعى DNA بوليميراز، وهو أنظيم مسؤول عن تصنيع تيقان جديدة للDNA. بشكل عام تفاعلات الربط والروابط المسؤولة عن تشكيل البنى الثالثية تكون ذاتها للبنية الرابعية. شكرا لحسن استماعكم.